ماشي كي جاتك هاد LV هادي؟ كتغوت. ماشي كتغوت، كتهلل. وتحية ليك وتحية لناس مراكش. المهم الاخوان، هذا راه ماشي اشهار هذا المحل ولا شي لعبه. المهم الدريات اللي باغيين يمتهنوا يعني المهنة ديال الدعاره ومهنه التقواديس، فهمتي، لقيت لكم هذا المحل هذا غير بكم. تا شو على اللبس اصاحبي، تا شو على اللبس كي داير اصاحبي، تا شو على اللبس كي داير اصاحبي. هاد المحل راه دخلي ليه بنت داركم وبنت الناس، غتخرجي واحد القواده وواحد الصوبيصه منك ما كاين، قسما بالرب، فهمتي ولا لا؟ تا شو على اللبس كي داير اصاحبي. دابا انت جاوبيني اختي في كومونتيرات، واش انت دابا بنت الناس قادرة تلبسي هاد اللبس هذا؟ صافي غتلبسي هاد اللبس راه باينة شنو هو انت. تا شو على فورما كي دايرة اصاحبي ديال كوافور اصاحبي. وعلى ذكر الكوافوره، عرفتي اخو رشي داركم تكون حداك شي زبالة ميريكان وما تكونش حداكم شي كوافوره اصاحبي، عرفتي واحد الريحة كتخرج، فهمتي ولا لا، من دوك الكوافورات دوك المدارس ديال الحلاقة، ناري على ريحه يا صاحبي، ريحه الفشلو قلت لك كيتعذب بلا الصير. شو ريحه الشعر صاحبي كرد كيشوطوا فيه بالسوشوار، راه الدريه تدخل صاحبي راسها بحال القفه، فهمتي، وكتخرج شعرها مسرح ما كتفهم حتى حاجة، كيشدوها شي شعرها بحال السلوكه كيبقاو يسرحوا لها فيه تماك. عرفتي واحد الريحة صاحبي ترى لا اله الا الله صاحبي محمد رسول الله. صافي انا كنبان لكم الدريه قاعد راسي بحال ماكو، عرفوا شي طرف ديز، فهمتي ولا لا؟ تكون الخبرة وتكون مقود في كرك. يلا دوزو بخير الدراري.